اهلا وسهلا بكم، معاكم الشيف بشير من مطبخ منتجع ريتاج سلوى. راحوا تشوفوا معانا اليوم من الحلويات التونسية اللي اسمها اليويو. نبدأ بالعجينة اللي مكوناتها 500 جرام دقيق، 4 حبات بيض، 100 جرام سكر، 100 جرام زيت نباتي، 20 جرام خميرة مرطبات. نحط 4 حبات بيض مع 100 جرام سكر مع 100 جرام زيت، 20 جرام خميرة. نوضع ال 500 جرام دقيق آخر شيء، نضربهم، نحط لهم شوية سمسم ونخليها ترتاح العجينة ساعة ونص في البراد. بعدين بنقليها في الزيت. كيف ما تشوفوا احنا قليناها وصارت جاهزة معانا. 2 كيلو سكر عليه كيلو مية، نحطه عليه بعد ما نقليوه نحطه في الشحور ونوضع عليه السمسم ويكون كده جاهز معانا، وبالهنا والشفا.